ماكو صلاة الظهر. حسين لا مصلي صلاة الظهر عند ابن عثب، ولا انه وبعد صلاة الظهر بان النقص في اصحاب الحسين، كل شيء ما عنده. هاي شغلتنا ربع ساعة قضيناهم. 32 اجينا 32، هم 32 زحفنا عليهم 22,000، قتلناهم ب5 دقائق وردينا. شنو هاي؟ هاي بس لعبة اتاري، لعبة الكترونية، يعني تحطها بالكمبيوتر تسطر لك 22,000 وتخلي قدامهم 32، ب5 دقائق تخلص الحرب. جيش 22,000 يجر خيل ها او ودعم لوجستي، على هو من يتحرك الجيش 22,000 يراد له خلق. جايين وعمي وين رايحين يا ال 22,000؟ قالوا والله عندنا 32 واحد نروح نكتلهم ونرد. هي هاي اعظم نكتة بالتاريخ، هاي اعظم نكتة، اعظم قصة خيالية تصدقها الناس. هاي الشيعة صار مو شيعة، مو بس الشيعة، المسلمون هم مصدقين 22,000 يحركهم عبيد الله بن زياد من الكوفة. سألوهم قالوا لهم عمي انتم 22,000 وين رايحين؟ قالوا اكو 32 نروح نكتلهم ونجي. 32,000؟ قال لا، 32 زلمة ثلاث ارباعهم شياب 95 و98. قالوا لهم العقلاء، قالوا لهم عمي قولوا غيرها، ودوا لهم 100. قال لا ما يصير نودي لهم 100 الا 22,000، لا يزيدون ولا ينقصون. قال رواية من هاي؟ رواية ابن أعثم. بعد يعني الطبري هم مثله وابن اثير مثله. صدقتوا؟ قالوا بدام ذول الجحاجيح كاتبين مو نكذب احنا، ذول قرائين عندنا، شلبنا فيها يا الغزية العالم بسبعين.